الله تبارك الله لا قوة إلا بالله. أمطار فجر الجمعة الموافق 26/11/1438 في حي القبلتين المدينة المنورة. ما شاء الله تبارك الله. هذا أبو سيل تحرك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. أمطار خير وبركة. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله.